الله يرحمنا، الله يرحمنا مع ساعتنا. الزمن كيطير والوقت كتمشي، ويا فاعل الخير اسعدتك يا فاعل الخير. ولا عنده شي والدين يتهلا فيهم، وهاد المحنة وهاد الازمة اللي راه كنعيشوها الله يعديها على خير. اللي عنده شي والدين يفكر فيهم، اللي مجا في والديه باه ولا امو يصوني عليهم، يمشي ليهم، يتصالح معاهم، يحن عليهم. الدنيا فايته، ما تقول لي والدي ما متفاهم معاهم، ولا والدي ما بغاو لي مراتي، ولا مراتي ما بغات لي والديا، ولا والدي ما بغاو لي ولادي. خويا العزيز، اختي العزيزة، كلشي هادشي كيدوز وكيدوز وكيدوز. وسعداتك يا اللي صبرتي، سعداتك يا اللي صبرتي. ايامات الله غادي تدوز، والانسان اللي دار سعداتك يا فاعل الخير، واحد الوقيته غادي تلقى ربي الله يرحمنا. مشى هذاك الوالد اللي راه كان كيدبز معاك، مشى هذيك الوالدة اللي راه ما متفاهملكش مع والديك مع وليداتك. ايوا لا اله الا الله. خويا العزيز، سير قبل ما يفوت الحال وقبل ما يفوت الفوت. زور باك وزور امك مهما كان، وتعفى على الجراح. بغات تمشي معاك المرأة ديالك بسم الله، ما بغاش تمشي معاك، وإلا كان فيها الخير هي تقول لك ولدي سير الله يرحم لك الوالدين، سير تشوف والدي، وانا راني ما كنتفاهمش معاهم. بعدا ما تحرمكش من والديك، ودي وليداتك وسير عندهم. والقلوب راه بعض الخطرات كتجرح، وما كاينش شي واحد اللي ما كيغلطش، ولكن الخايب هو الانسان اللي كيبقى قاسي ويبقى ديما كيحكر وديما كيفكر في الكلام القاسي والحاجة اللي ما مزيانش. الا غلطوا الوالدين انت ما تغلطش اكثر منهم، هذوك راه والديك مهما كان، راه الناس انت اللي يلوموك. سير شارك معاهم الخير ودي دعوه الخير تجيك لوليداتك ولولادك ولضمايتك، وتعيش بها مرتاح كل حياتك. ايوا خويا هادشي علاش نوصيك اخويا واختي، ايوا تهلاو في والديكم، وحتى نتوما يا دوك العيالات يا دوك الزوجات ما تكونوش قاسيين. حتى الا قاسات داك الولد الله يحسن العوان، مسكينه راه ضربات التماره وكبرات وكتشوف الكبده ديالها خرجات من يديها. ما تعيقوش اكثر من القياس، ديروا هاك وهاك. حتى الا اداتكم ولا هذا، ايوا داك الراجل زوين قولوا في وجه وليد، في راجلنا، في وجه الله سبحانه وتعالى، كلشي كيدوز وربي كيسخر لكم كلشي. ايوا ان شاء الله عندي امل كبير وعندي خير كبير ان هاد الكلمات غادي يقيسوا قلوبكم ويحنوا فيكم، وتحنوا على والديكم وحنوا على احبابكم، وصولوا صورة الرحم وفمك شدوا. اللي بغى يقول يقول، واللي بغى يصبح يصبح. انت قول الخير وشارك الخير وشارك الاحسان، وخلي داكشي لله. وخليتكم على خير.